مساء النور بنات، سمحوا لي على هذا ال retard، نسيت راسي هاد النهار صايمه. قلت لكم مع 7، مع 7 كتودن، donc يلاه فطرت وارتحيت شوية وجيت معكم. اهلا اهلا فتيات. سهام حبيبتي اهلا، كوثر حبيبتي مرحبا. سمحوا لي على هذا ال retard. المهم نبدا لكم مباشرة بلا ما نطول عليكم، بدون مقدمات. thank you الفنات، الله يحفظكم. انا في متر 76 في الطول، واش يجيو قدي؟ عندنا تكاش طوالين حبيبه. شوفوا معايا، شوفوا الزاز هذا البنات، ماشي تكشيطه، مازال ما وجدنا منه la quantité، ولكن الا عجبكم الموديل ان شاء الله نوجدوه لكم دغيا. شوفوا معايا، ها انتم، هذا كيجي هكذا قندوره، تقدري تلبسيها بوحديتها، كيما يمكن لك تزيدي هاد الفوقانيه. كيجيو صراحة très chic وتلبسوهم ان شاء الله باذن الله، سواء في المناسبات ولا فوقاش ما بغيتو. نتوما كنديروا لكم la livraison. donc شفتوا معايا، خليكم معايا باش نزيدكم الجديد. 800 درهم البنات. بالنسبة للمقاسات راه تلبس medium، large، X large، small ديال شي شوية وافيه. بالنسبة les tailles تلبس medium، large، X large. شوفوا لي الزاز شوفوا كتحمقوا عاد البنات، راه en direct هاد الكحل ناصع والعقيق تبارك الله كله كيلمع. شوفوا معايا، شوفوا لي الخديمه كي دايرة، عرفتوا كتجي خطيرة. انتما شوفوا معايا الرشيمات بجوج. اهلا ريتاج حبيبتي. البنات بارطاجيو ال live، بارطاجيو le maximum. donc نزيد نقيسكم جيلات البنات، راه كاينه collection منوعة في الجيبات، نبات نقيسكم شي 3 ولا 4، ندوزو منكم في العلاقة. اللي بغى شي حاجة screen وكيما داك النوبة تصيفطوا للبنات. البنات شوفوا ليا، شوفوا الزاز هذا راه rose bébé. نطفي هاد، نطفي غير projecteur باش يبان لكم la couleur. donc la couleur هكذا، شوفوا هذه ال détail ديالها كي كتجي كتحمق. عرفتوا البنات فنه وحتى القب ديالها البنات. شوفوا معايا، شوفوا ليا الزاز، عرفتوا واعر هذا الموديل هذا. هادو الجلبات اللي ما كيموتوش. شروط الفوز كتبارطاجي حبا le live le maximum، فاش كنسالي ال live كتخلي ليا في commentaire comme quoi راك بارطاجيتي، حتى كنسحبوا من les commentaires. شوفوا معايا كتجي vraiment فنه. شوفوا ليا القب ديالها كيجي حتى هو منبت وكتجي بال perlage هنايا في الجنين، très chic البنات في اللبسه حتى هي. وهادو des pièces uniques. شوفوا ليا الثوب كي داير تبارك الله. هادو البنات à 800 درهم، 800 درهم. الخديمه la finition تبارك الله، ما عندي ما نقول. donc شفتوا معايا البنات، شوفوا ليا ال noir، شوفوا الزاز، شوفوا ال noir. بعدا راني كثرت لكم في ال noir ونوعت لكم في الرشيمات في ال noir، حيت تبارك الله الطلب عليه كيكون بزاف. thank you على ال partage الفنات، الله يحفظكم. donc هادو البنات à 800 درهم، 800 درهم. كاينين رشيمات منوعين، انا غندوزو منكم غير في العلاقة. اللي قشعات شي جلابه عجباتها screen، وغدا البنات صورها لها في المانكا، البنات يصوروها لها في المانكا مزيان. نحيد لكم الصوت من الاخر صافي. مرحبا، انا حيدت الصوت. donc شوفوا معايا، شوفوا معايا الزاز والخديمه تبارك الله على حقها وطريقها. هانتوما البنات شوفوا، نوريكم عاوتاني البنات اللي بغات بالجملة مرحبا، ما عليك الا capture d'écran وصيفطي للبنات. بعدا هادو على حسابي، خليونا من داكشي السواقين اصلا راكم عارفين تبارك الله كندير لكم حويجه نقيقيه اللي حتى الا بعتوها مع ال client ما غتحاشم لكمش وجهكم. donc شوفوا معايا، شوفوا الزاز. ها نتوما البنات اللي طالبيني على الجلبه د ال perlage راهم دخلوا، ولكن البنات راه la quantité très limitée. اللي عجبها شي modèle، capture d'écran وصيفطوا في الواتساب. donc شوفوا معايا الكميمات، شوفوا الخدمة تبارك الله كي دايره. شوفوا لي القب، كتجي كتحمق في اللبسه. ها نتوما هادي كاين عاوتاني واحد الموديل واعر. شوفوا معايا هذا، عرفتوا هذا خطير. شوفوا معايا، كيجي عنده غير في الجنيبات هكذا، ها نتوما، وكيجي القب ديالو. ها نتوما بنات، اللي عجباتها شي رشيمه تكابتوريها، وغدا في الصباح البنات غيصوروهم لكم bien détaillé. هادي اللي تخلطات لي مع الاخرى. شوفوا معايا هادي شحال فنه، كتجي فيها هاد العين هادي، وكيجي هنايا croisé بهاد. شفتوا معايا بنات؟ اللي عجبها شي موديل، راه la quantité فيهم très limitée. عاود كيجيو الكتيفات هكذا، وكيجي القب هكذا فيها هاد العريشات، كتجي واعرة في اللبسه. هادي خاصني نقيسها لكم حيتاش موديل جديد. هادو كلهم بصراحة des modèles جدادين وشميز جداد. شوفوا معايا شي حاجة واعره، شي حاجة كتحمق. la quantité فيهم البنات très limitée، صراحة الله ما نكذبش عليكم. و déjà تبارك الله طالبين منهم ال clients. اللي بغات شي حاجة البنات، راه شوفوا les commandes، نعاودوا عاوتاني، ديما les commandes الاولى هي اللي كتقدى. كومونديتي انت دابا، كنشوفوا les messages ديال الناس اللي صيفطونا مع بحال دابا مع 9 ديال الليل، donc كنبداو بهم هما الاولى باش كتكون كامل الناس اللي كوموندو شي حاجة. هادو البنات ا 800 درهم، 800 درهم. شوفوا لي هادي، شوفوا ال noir ب l'orange، يا لالا شحال جا كيحمق هادشي. شوفوا معايا ال noir avec l'orange، شوفوا لي رشيمات كي دايرين. ما عطينيش الطوع باش نوريهم لكم، ولكن ما كنتش نلبس لكم هاد ال noir ب l'orange. شوفوا ال noir ب l'orange، يا لالا شحال جا كيحمق هادشي. شوفوا معايا ال noir avec l'orange، شوفوا لي رشيمات كي دايرين. ما عطينيش الطوع باش نوريهم لكم، ولكن ما كنتش نلبس لكم هاد ال noir ب l'orange. خطيرين البنات. اللي بغات شي جلابه كيما قلت لكم البنات، اللي بالجملة ولا ب la pièce، سكرينيو ودوزو الواتساب. شوفوا معايا، شوفوا شحال الزاز، شوفوا هادي خطيره. شوفوا ال noir، هادو كاملين رشامي غتخدموا بهم بوحديتكم، en plus ما فيهمش la quantité. donc حتى الا ديتيها وبغيتي بحال دابا هذاك وتنبات نوصيكم عليه، تنبات عرفتو تبارك الله la finition والخدمة ديالو راه ما نقول. شوفوا معايا هادو البنات كيبقاو ا 800 درهم، 800 درهم. اللي بغات بالجملة راه مازال الثمن كيزيد ينقص. كاينين رشامي، عرفتو الرشمه غتنسيكم في الرشمه، واعرين واعرين بزاف البنات، رشيمات مشكلين. شوفوا لي عاوتاني ال noir، شوفوا لي الخديمه، شوفوا القبعة حتى هو فيها رشيمه، داكشي تبارك الله مزيون. انا ديما قديت نقيسهم لكم كاملين باش هكذا ما ينوض الصداع عليهم غدا. donc كما قلت لكم البنات، بالنسبة لهاد الجلبه الثمن ديالهم ا 800 درهم، كاين توصيل داخل وخارج المغرب، فيما بغيتو كنصيفطو لكم. الرشيمات راه كاينين نوعين وكاينين d'autres couleurs، اللي بغات شي لوين اخر دوزها الواتساب، وحنايا ان شاء الله باذن الله غات 80 اورو. السلام عليكم، est-ce que vous avez des kimonos s'il vous plaît؟ البنات شوفوا بالنسبة للكيمونو غنقيسكم فوق الجلابه حيت ما جبتش لي كيمونو ديال الموضة، كيبقى 800 درهم، واعر واعر واعر. انا نقيسكم باش تشوفوا وما غيبان لكمش مزيان bien sûr، ولكن راه فيه الخديمه بالزوق المعلم، وكيجي ب la doublure en verdon. شوفوا معايا كيجي الصراحة très chic البنات. شوفوا لي الخديمه، كيجي بالزوق المعلم وكيجي ب la doublure في ال vert كما كتشوفوا. هذا البنات. البنات كيبقى 800 درهم. ما عرفتش واش باقيين فيه les couleurs ولا لا، ولكن راه كيبقى 800 درهم. Thank you, thank you بنات. زكية حبيبتكم هذه. سمحوا لي البنات الا كنتعطل عليكم، ولكن صبروا معايا. شوفوا لي الزاز، شوفوا هذه البنات كتبقى الثمن ديالها 950 درهم. كتجي هكذا جلبه deux pièces، عرفتوا واعرة البنات. هذه راه غير حديده، تحب لكم شي défaut. انا عارفه كاينين شي بنات خاصهم غير يخرجوا لي ال défaut، donc هذا راه ماشي défaut، راه غير الحديدة وصافي. Donc راه تبارك الله جاية في الخدمة فنه. شوفوا معايا، نشوف انا في المراية الحديدة ما يبقى حتى حاجة تنزل عليها الحديدة هنايا، راهي تكميشه وصافي.